سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. كما كتشوفوا هنا حبيت نشارك معكم حفل ختان ابني الغالي. حبيت نوريكم هنا واش لبستو اللبسه التونسية، كانوا جابوه لي déjà من تونس، ولبستو اللباس الجزائري تاعنا تاني كما كتشوفوا. هنا عنده معاه قمجه وبرنوس تاني في اللون الازرق ملكي، ربي يحفظه لي ان شاء الله. انا عجبتني البليغة تاعو. هنا تاني كانت داروا له المخدة، وهذه القلة يتعمروا فيها الحلوة، ومر ما يطهروه يكسروها. هذه شمعة على شكل راجل يعني تاع طهارة، وهذا الطبق تاع الحنة تاع اليدين والرجلين. حنا جوج انا حنيت له غير في يديه برك، هكا كنا يبكي ليه. كي بالكم دراري صغار ما يحملوش الحنة، تمتم يتقلقوا منها. هنايا هذه الشوكولا كنت حطيتها déjà كنت وريتها لكم قبل. هدايا على شكل بلايغ درت فيهم البقالات، هنايا درت فيهم هذوما المكسرات زي زريعه كاوكاو كاجو. هنا درت الحلوة للدراري، هنا هادوما les tartes les fraises وال banane وبزاف منهن. هاد الكاطو تاني كنا خدمناه انا واختي، هي كبرى اختي اللي هي اللي كانت هاد dressing من برا، هي اللي كملت خدمته. جاش بزاف شباب يعطيها الصحة. جا هنا عندها انستغرام تاعها كيك شيماء design 39، هاد la page تاعها تاع انستغرام بزاف وجا بنين وبنه، ويعطيها الصحة اختي، ربي يخلي لك صحتك ويخلي لك يديك ما شاء الله عليها. هذه هنايا الحفلة البرا كنا وجدناها. هذه تاني la tarte كانت جاتني cadeau من مالين راجلي، يعطيهم الصحة وبارك الله فيهم. الضياف اللي جاوني قاعدين وفرحوا معايا. هاهي ديك la tarte بعد ما قسمناها تشوفوا كيفاش دايرة من الداخل، بزاف بنينه وهايله.